السلام عليكم شباب. اليوم أنا أسوي كيف أسوي هذا ابلكيشن داونلود براني، بعد كيف أسوي ركب يوزر باسورد كل شيء. اليوم أسوي فيديو شوف إن شاء الله في كل شيء معلوم. زين أول مرة هذا نمنا آتي واحد لينك، سوي لينك سيدا سير بلاي ستور. زين هذا سوي داونلود ابلكيشن، سوي داونلود خلاص داونلود نزل ابلكيشن. بعد منا ركب يوزر منا ركب باسورد. أنا ركب يوزر ركب باسورد. أنا الحين ركب يوزر باسورد. أوكي شوف أنا يوزر باسورد ركب، منا ركب يوزر منا ركب باسورد. بطل من تحت هذا شوف مالغير بلاد في موجود. انت مني سويدن بعد لين تحت لين تحت منا في تحت لين آخر شوف من باكج موبايلي 30 1 2 3 4 5 6 في موجود من 30 مال تاكسي مال ماشيك باكج كله في 4 موجود منا مال تاكسي 30 باكج موجود. بعد مال 60 باكج شوف 1 2 3 4 5 6. أي واحد انت سوي سيلكت، أي واحد سوي انت سيلكت. الحين سيم باكج 30 واحد ما يسوي كانت 2 سوي تراي. هذا نمنا 4 سوي تراي لازم واحد لو واحد لازم كانت. هذا بعد سيم هاي واحد سوي سيلكت مال باكج انت عندي 30 لازم 30 سيلكت. زين أنا سوي 30 سيلكت بعد سوي كانت منا سوي كانت إن شاء الله يجي كانت. زين شوية انتظار شوف خلاص شوف كانت منا يجي برنامج. هذا كانت هذا نمونا سوي ترتيب هذا برنامج يعرف الحين إن شاء الله.